الخبزة وبعدين شو؟ انتظر من انتظر بابا من يجي، باقي بالبيت، لا بعد لا طلع ولا طبه. من يروح انا اظل اتشلب بيه، يلا بابا تاخذني لو لا وياك. انا دائما انا يوميا من يجي الدوام، من يجي من يوم الدوام يتغدى ويكمل يريد يطلع، انا اقول له يوميا، اقول له بابا خذني وياك، ما يقبل، خليه يطلع، يقول لي شغل. هو كذب، انا اعرفه عادته بالمعرض لو بالحبيبية لو يا عمي، هاي عادته. لا يطلع الصبح الشغل يجي ياكل ويتمدد ويطلع للمعرض. انت قلت انه بيقول رايح على الشغل وبكذب عليك؟ ايه، نروح للمعرض. بيروح على المعرض؟ ايه. وانت بدك تروح معه على المعرض؟ إيه، ما يخليني، ما يخليني. ما بياخدك؟ طيب ليش جيت على لبنان؟ هم انتم دازيني من جد. نحن قلنا لك تعال. كم فيديو حتى بالامارات دزوا علي ما رحت. ليش ما رحت؟ الامارات خايسين هم، الامارات خايسين هم، دزوا داعش على العراق هم، ما رحت. انتوا دزيتوني ولا فيديو رحت، انتوا دزيتوني جيتكم. انت بتعرف مين داعش؟ ليه؟ مين؟ الولون، ما احنا نعرفهم صح، نعرفهم بس ما نحبهم، ما نحبهم. احنا من نخاف؟ من ابونا. احنا الجيران من نخاف؟ من ابونا ومن الله، ما نخاف ما حد. ما بتخاف انت؟ من ابونا ومن الله، من ابونا ومن الله. من ابونا ومن الله. ايه. برافو عليك، شاطر.